أهلك بكل طيار ضال، اللهم أهلك كل طيار ضال، اللهم عليك بكل طيار ضال، أهلك كل طيار ضال، أحرق كل طيار ضال، دمر كل طيار ضال، عذب كل طيار ضال، أهلك كل طيار ضال ضال، اللهم عليك بكل طيار ضال، أهلك كل طيار ضال، دمر كل طيار ضال، عذب كل طيار ضال، أهلك كل طيار ضال، أحرق كل طيار ضال، دمر يا ربي كل طيار ضال، وهذا الشيطان ضال، تبع الشيطان ضال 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 ضال، يسمع ويرى ضال، يندس يتوارى ضال، يستخفي يتوارى ضال، يختبئ يتوارى ضال ضال، كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ربنا وآتهم ضعفين من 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 العذاب، والعنهم لعنا كبيرا، والعنهم لعنا كبيرا، والعنهم لعنا كبيرا، والعنهم لعنا كبيرا، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون، ويلعنهم اللاعنون، ويلعنهم اللاعنون، ويلعنهم اللاعنون، ويلعنهم اللاعنون، ويلعنهم اللاعنون، اللهم صب على كل طيار من الشياطين صبائب لعنتك وسخطك وغضبك وعقابك وعذابك وألمك ونارك، اللهم اجعله إذا قام يتألم، وإذا قعد يتألم، وإذا اضطجع يتألم، ألما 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 ألما، اللهم اجعل من فوقه نارا ومن تحته نارا، نارا لا بردا ولا سلاما، كلما نضجت جلود بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ربنا وآتهم ضعفين من العذاب، والعنهم لعنا كبيرا، والعنهم لعنا، والعنهم لعنا، اللهم يا ربي احرق اجنحته واصعق اجنحته ومزق اجنحته واجعل في جناحيه نار، اللهم اسحب من جسده قوته وابدله بدل القوة ضعفا يا رب العالمين، اللهم ابدله بدل القوة ضعفا يا رب العالمين، اللهم ابدله بدل قوته ضعفا يا رب العالمين، اللهم ابدله بدل قوته ضعفا يا رب العالمين،
اللهم أبدله بدن قوته ضعفا يا رب العالمين. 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 اللهم أبدله بدن قوته ضعفا. اللهم أبدله بدن قوته ضعفا. اللهم أبدله بدن قوته ضعفا. اللهم اسحب منه قوته ومسلب منه قوته ومسحب منه قوته ومسلب منه قوته ومنزع منه قوته ومسحب منه قوته ومنزع منه قوته ومسحب منه قوته ومنزع منه قوته ومسحب منه قوته وانزع منه قوته. اللهم أبدله بدل القوة ضعفا وهوانا يا رب العالمين. اللهم أبدله بدل قوته ضعفا. اللهم سلط عليه الغضب والعقاب والعذاب. اللهم انزل عليه الغضب والعقاب والعذاب. اللهم غضبته من غضباتك. اللهم احرق بها أجنحته واصعق بها بدنه وخذ بها قوته واحرق بها جسمه وجسده. اللهم عليك به. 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 دمره تدميرا يا رب العالمين. اجعله إذا قام يتألم وإذا قعد يتألم وإذا اضطجع يتألم ألما ألما يا رب العالمين. اللهم ضعف له النار والألم يا رب العالمين. اللهم اسقه حرا وألما واجعل من فوقه نارا وألما ومن تحته نارا وألما سعيرا وألما حرا وألما نارا وألما. اللهم يا رب كلما نضجت جلودهم بدلهم جلودا غيرها وأذقهم العذاب وأذقهم العذاب وأذقهم العذاب وأذقهم العذاب وأذقهم العذاب. اجعل من فوقهم نارا وعذاب ومن تحتهم نارا وعذاب وعن يمينهم نارا وعذاب وعن شمالهم نارا وعذاب ألما وعذاب سعيرا وعذاب حرا وعذاب ألما وعذاب. لا إله إلا أنت وأنت على كل شيء قدير وأنت بالإجابة جدير. اللهم دمر الظالمين وأهلك الظالمين وأحرق الظالمين وعذب الظالمين. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم. صب عليهم بأسك الذي لا يدفع ولا يصد ولا يرد عن القوم المجرمين الظالمين. أحرق يا ربي وجوههم وأجسادهم وأبدانهم. سلط عليهم غضبك وعقابك وعذابك وألمك ونارك. اللهم نار تلظى. اللهم نار تلظى تصلى أكبرهم وأصغرهم وخدامهم وجنودهم وأعوانهم وأتباعهم. اللهم نار تلظى تحرق بها أجسامهم. اللهم نار تلظى تحرق بها أجنحتهم. اللهم نار تلظى تحرق بها أبدانهم. اللهم نار تلظى تحرقهم بها تهلكهم بها تدمرهم بها تعذبهم بها. لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك ولا إله غيرك ولا رب سواك. اللهم يا فاتح أبواب الفرج ويا عاليا بلا درج ويا من شق البحر لموسى حتى خرج. علينا عجائب قدرتك في الظالمين يا رب العالمين. علينا عجائب قوتك في الظالمين يا رب العالمين. اللهم اسحب من أبدانهم قوتهم أذقهم ضعفا من العذاب. سلط عليهم بأسك الذي لا يدفع ولا يصد ولا يرد عن القوم المجرمين الظالمين. اشف اللهم يا رب مرضانا مرضى المسلمين وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اهدنا إلى طريق الحق والسداد والرشد والرشاد. كن معنا في كل خطوة نخطوها. أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل. ونعوذ بك من النار وما قرب وما أدى إليها من قول أو فعل أو عمل. أسألك فعل الخيرات وترك الفواحش والمعاصي والزلات والأثام والمنكرات. اللهم اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. يا إله ورب الأرض والسماوات اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما وهدى. ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات ترك الفواحش والمعاصي والزلات والآثام والمنكرات. رب ما كان مصاب فمنك وحدك وما كان خطأ أو سهو أو زل أو نسيان في طريقة القرآن تنطق الكلام فمن سم الشيطان. الله رسوله براء الله أعلى وأعلم والحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين. Thank you.